فدايما بينظروا للطبيعة على إنها ملطخة بالدم نابا ومخلبا. أنا برضو مستعد أقول معاهم كده، مفيش كلام إن الحياة فيها جانب قتال وجانب صراع، والسر هو الاختلاف. كلنا مختلفين، وكل عالم الأحياء مفيش كائن حي زي الكائن الآخر. الكل مختلف، والكل بياكل على مائدة واحدة، فكان لازم يحصل تنازع مصالح وتنازع أغراض وقتال. لكن أنا ما أقدرش أقول معاهم الكلام ده لآخر الشوط، وإلا يبقى أنا فهمت الطبيعة غلط وفهمت الحياة غلط.